لو انت بتستخدم الموبايل بس، أنا النهارده هقول لك ازاي تستخدم تطبيق تيوب بادي عشان يساعدك في تطوير قناتك. اهلا بيك. النهارده هنتكلم عن تطبيق تيوب بادي. التطبيق ده جميل جدا انه بيعرفك حاجات كتير جدا، زي مثلا بيقول لك الكلمات المفتاحيه ايه قوتها، عليها بحث ولا لا. كمان بيقول لك انت كاتب العنوان والوصف والصوره المصغره، كل الكلام ده موجود بشكل صحيح ولا لا. كل الكلام ده من خلال تطبيق تيوب بادي. بصراحه تطبيق جميل جدا وانا بستخدمه. خلينا على طول نفتح الموبايل. لو احنا فتحنا كده بعد طبعا ما بتحمل التطبيق وبتسجل دخول بالايميل بتاع القناه بتاعتك، بيجي لك الفيديوهات بتاعتك بالشكل ده. دي اول حاجه الفيديوهات. تاني حاجه دي التعليقات، انك ترد على التعليقات عادي جدا من هنا. تالت حاجه الكاس دي بيقولك انت وصلت لكام مشاهده او كام الف مشاهده لحد الان من وقت بدايتك. والموضوع التالت ده او الرابع ده دي اخبار اليوتيوب. والقايمه الخامسه دي فيها شويه معلومات، وكمان ازاي تبحث عن الكلمات المفتاحيه. اول حاجه على طول خلينا نشوف اي فيديو، وليكن مثلا فيديو طريقه زياده مشاهده اليوتيوب، الظهور في نتائج البحث الاولى. لو انا ضغطت على الفيديو بالشكل ده، لما بتضغط على الفيديو بيجي لك مجموعة خيارات كتير جدا. منها طبعا أول حاجة بيقول لك thumbnail أو الصورة المصغرة بشكل صحيح ولا لأ. هنا في صح، الصورة المصغرة كويسة. هنا بيقول add tags to your title، في كلمات في المفتاحية في العنوان ولا مفيش. هنا في. كمان هنا بيقول لك add tags to your description، إن في كلمات مفتاحية في وصف الفيديو ولا مفيش. في هنا. وهنا في بيقول لي إن العنوان بتاعك مش كويس. ليه؟ العنوان هنا 100 حرف زي ما انت عارف، لكن تيوب بادي على طول بيقول لك خلي العنوان بتاعك ما يعديش ال 75 حرف. خلي بالك من الموضوع ده. انا هعدل عنوان الفيديو ده واقلله شويه بحيث انه يساعد الفيديو انه يظهر في نتائج البحث او يظهر في بحث اليوتيوب. لو احنا نزلنا تحت كده بيقول لك في هنا كلمات مفتاحيه، تمام. اد كاتش دي الترجمه، او دي خاصه بضعاف السمع. لو انت عامل ترجمه بيجي لك هنا صح، لو انت مش عامل ترجمه لفيديوهاتك بيجي لك هنا العلامه الصفراء دي زي ما انت شايف. هنا بيقول لك اد كاردز اللي هي البطاقات، وكمان اند سكرين شاشات النهايه، وانت اضفت الفيديو ده لاي التشغيل ولا ما اضفتوش. ده كل الموضوع. هنا بيقول لك انت شيرت الفيديو ده ولا ما شيرتوش. ده بالنسبه للفيديو، وازاي انت تعرف ان الفيديو ده بشكل صحيح ولا لا، العنوان كويس، الوصف كويس، الصوره المصغره كويسه ولا محتاجين تعديل. ده بالنسبه لاول حاجه. تاني حاجه على طول تحت كده هتضغط عليها، دي الكلمات المفتاحيه اللي انت استخدمتها في الفيديو ده. الكلمات المفتاحيه دي طبعا مهمه جدا زي ما انت شايف كده. هنا بيقول لك انت في اي مكان في البحث، يعني لو حد كتب وصف القناه في بحث اليوتيوب هتلاقي انت موجود النتيجة رقم 21. ولو حد كتب الظهور في نتائج البحث الأولى هتظهر في النتيجة رقم 5. وده كويس جدا انه بيعرفك انت فين بالظبط في بحث اليوتيوب. اللي بعد كده اللي هي الترويج دي انك تنسخ العنوان او تنسخ الوصف او تنسخ الرابط بتاع الفيديو، كل الكلام ده. رابع حاجة دي احصائيات سريعة للفيديو بتاعك. هنا بيقول لك ان انت عندك 679 مشاهدة، وكمان عندك 59 لايك، وعندك 2 ديسلايك، وكمان عندك كومنت، توتال كومنت اللي هم 21 تعليق. كمان عندك تاجز ان تايتل اللي هي الكلمات المفتاحية الموجودة في العنوان، 4 كلمات مفتاحية. وتاجز ان ديسكريبشن اللي هي الكلمات المفتاحية الموجودة في وصف الفيديو، وهي 8 كلمات مفتاحية. طبعا انا كنت قلت لك ازاي تكتب وصف كويس او عنوان، وهسيب لك الفيديو هنا انك تكتب الكلام ده بشكل صحيح. ده بالنسبة للفيديو، وانك تعرف الفيديو كويس ولا لا، وكمان ترتيبه في نتائج البحث، وكمان موضوع انك عندك كم كلمة مفتاحية في الوصف وكم كلمة مفتاحية في العنوان. خلينا على طول نرجع كده ونروح على اخر حاجة خالص، اللي هي انت ازاي بقى تجيب كلمات مفتاحية. وطبعا اغلب الناس محملين التطبيق ده علشان يشوفوا كلمات مفتاحية قوية. لو انا ضغطت هنا كده اول خيار ده، هنا في المكان ده بتقدر تشوف اي كلمة مفتاحية عليها بحث ولا لا، وكمان في منافسة كبيرة عليها او في ناس كتير اتكلموا عليها ولا مفيش. زي ما انت شايف كده، انت بتكتب مثلا الكلمة، خلينا نكتب يوتيوب وبندوس بحث كده. زي ما انت شايف هيجي لنا النتائج دي اللي هي السيرش فوليوم، او هنا اول حاجة على طول معدل البحث عليها. فهنا بيقول لك معدل البحث 100% او جيد جدا جدا. تاني حاجة ان هي المنافسة اللي هي في النص دي، بيقول لك افريج اللي هي متوسطة 64%. لما بيقول لك هنا، بيقول لك الكلمة دي من الآخر كده 62%، لو أنت حابب تستخدمها هتكون مناسبة لقناتك. طيب لو أنت كتبت كلمة يوتيوب هيجي لك نفس الأرقام دي؟ لا، مش لازم يجي لك نفس الارقام دي بالظبط، لان تيوب بادي هنا بيقول لك الكلمه دي مناسبه للقناه بتاعتك ولا مش مناسبه للقناه بتاعتك. فانت هنا بتشوف الكلمه وتبدا هتتكلم عليها ولا مش هتتكلم عن الكلمه دي.
وده شيء مهم جدا في اختيار مواضيع المناسبة للقناة بتاعتك. كمان هنا حاجة مهمة جدا، لو أنا هنا كتبت مثلا الظهور، أنا هنا مثلا كتبت الظهور في نتائج البحث الأولى وعملت بحث كده وأشوف الكلمة دي إيه قوتها. قال لي هنا السيرش فوليوم يعني متوسطة، وكمان المنافسة ضعيفة، والكلمة دي تجيب لك 68% وفيري جود، تمام. لكن هنا في حاجة مهمة جدا في التطبيق ده. هنا زي ما انت شايف كلمة فيه مكتوبة يه وتحتها نقطتين. طيب لو احنا غيرنا الكلمة دي وكتبناها من غير نقطتين كده وعملنا بحث تاني، خليك فاكر 68 وكمان 49، الموضوع اختلف بقى 49 و62، يعني الحرف بيختلف ازاي بتكتبه. طيب موضوع الاولى في اخر حاجه خالص، لو انا حطيت همزه على الاولى وعملت بحث بالشكل ده، خليك فاكر 62 و49، الموضوع برضو اختلف. يعني الحروف بتفرق جدا في معدل البحث على الكلمه، فانت تخلي بالك من الموضوع ده، ومحدش هيقول لك الموضوع ده، انا بس اللي اقوله لك. بس ده موضوع مهم جدا، وازاي تعرف الكلمة المفتاحية كويسة، وازاي تعرف برضو تكتب الكلمة المفتاحية في العنوان والوصف والكلمات المفتاحية. يعني زي ما انت شايف الحرف بيفرق يعني، والهمزة بتفرق في معدل البحث. خلي بالك من كل المواضيع دي. ده تطبيق تيوب بادي، تطبيق جميل جدا، استخدمه هيفيدك جدا، هيعرفك الصورة المصغرة كويسة، الكلمات المفتاحية كويسة، الديسكريبشن الوصف قصدي، كمان بيقول لك انت ماشي صح ولا لا، وكمان بيقول لك الكلمات او فيديوهاتك فين بالظبط في بحث اليوتيوب. ده كل الموضوع. فيديو سريع جدا عن تطبيق تيوب بادي، شرح سريع يفهمك ازاي تستخدمه ويفهمك ازاي تجيب كلمة مفتاحية قوية بكل بساطة من خلال تطبيق تيوب بادي ومن خلال موبايلك بس. لايك للفيديو، اشترك في القناة لو أول مرة تشوفني، ونشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله.